طالما هشوي فراخ يبقى لازم التتبيلة قبلها بيوم، والفراخ تتحط في التلاجة قبلها بيوم. وش شوي فراخ يعني نتبلها ونسيبها في التلاجة قبلها بيوم. أول حاجة هحطها اللي هي بشر بصل، بصلتين كبار على حجم أو عدد الفراخ أو قطع الفراخ اللي أنا عاملها. فهجيب بصلتين كبار وهحطهم في قلب البول، وعلى طول هنزل ببشر طماطم. الطماطم جبت 2 حبايتين وبشرتهم برضو، كل حاجة مبشورة ما ضربتهاش في الكب. 7 بهارات، فلفل اسود، رشة كزبرة، معلقة صغيرة من الصويا صوص الغامق، صويا صوص اللي هو الكوري. انا حاطط عصير من الليمون، ليمونة واحدة، ومعلقتين كبار من الخل. هحطهم كده على التتبيل. حط معلقتين كبار من الزيت. التتبيلة دي مع بعضها اصلا دلوقتي ريحتها تحفة، يعني من قبل ما احط الفراخ ومن قبل ما ننقع الفراخ ريحتها تحفة. عايزين تحطوا بقى ورق روري، روزماري، اي منكهات او معطرات طبيعية حطوها، مفيش مشكلة. تمام. هبتدي بقى ايه، احط الفراخ الورك. انا مقطع العظم، مقطعها كده. بص العظم يعني هي الورك كان كده، الورك كان كده. انا قطعته من هنا، قطعته من هنا كده وبقى فردته بقى الورك كده. هحطه. طبعا صدر الفراخ انا برضو فتحته، صدر الفرخة فتحته بالسكينة. دي بقى ايه، هنستخدم ايدينا. واللي بيقرف بقى من ريحة البصل والكلام ده لا مش هنعمل خالص، متقلقوش، جلافز واشتغلوا عادي. الصراحة بستسهل الجلافزات البلاستيك عن الجلافزات السوداء او الجلافزات البيضاء. بس ونقلبها الاول. هغطيه كويس بالفلينفين او استرتش، وهحطه فين؟ هحطه في التلاجة لمدة تاني يوم، يعني 12 ساعة، من احا من بالليل كده في التلاجة لحد ما نيجي نشوي. خلاص انا قلبتها كويس، هبتدي بقى اسيبها في التلاجة. بعد كده هنرجع نشويها سوا. زي ما قلت لكم حاططها في التلاجة لمدة يوم. هجيب بقى ايه، هولع الشواية كده. لو عندكم الشواية الفحم مفيش مشكلة، عندكم الشواية الكهرباء اشتغلوا فيها عادي. او ما عامل ايه بقى، منزل الفراخ. الريحه تحفه. يا على الريحه، الريحه بجد فظيعه. انا كنت عامل كفته مشويه هشويها برضو على الجريل. عندكم الشوايه الفحم استخدموها عادي مفيش مشكله. رواح جامده، بجد رواح جامده. هشيل بقى ده. ودي ليها الماشين دي ليها غطا علشان البخار يسوي الفراخ ويطلع من هنا. هشوي انا بقى الكميه دي. بعد كده بعد ما اشويها هحط فحمه، هولع فحمه واحطها. بعد كده هنيجي ونسويها بقى واوريكم هتستوي ازاي. بص عملت بقى البخار اللي كتمته ده مع ال اه على الريحه. ايه يا عظمه، بنعمل عظمه. الحله دي بقى انا قلبتها، طلعت الكفته خلاص وقلبتها على الوش التاني لحد ما تتحمر. هوريكم شكلها برضو في الاخر خالص لما تتحمر تبقى شكلها عامل ازاي. وده طبعا بعد ما قلبتها وخدت بقى اللون الجامد جدا. خدت كده لون من فوق ولون كمان من تحت. هنفضل نقلبها على الناحيتين لحد ما الفراخ تاخد اللون المظبوط. كانت فعلا ريحتها، انا من كتر ما هي ريحتها حلوة جدا، من كتر ما هو عايز انقض عليها وهي في الشواية. هبتدي بقى خلاص كده اشيل الفراخ واولع على فحمة.
ونعمل لها فحمة هي والكفتة. وده بقى شكلها بعد ما طلعت فعلا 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 اسرع فراخ مشوية ممكن تاكلوها، رهيبة. دي الكمية كلها بقى اللي احنا شويناها، بصوا بقى المنظر. ودي الكفتة، ودي بقى الكفتة كلها. اشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. باي باي.